كمان انا اليوم بال Spring Festival بالبترون، بس اليوم عندي جولة غير شكل، معي مدام من الجنوب. هلا انا من جزين وجوزي من برجة. okay، وعندها مونة لبنانية غير شكل واشياء كتير طيبة واشياء من تراثنا كمان اللبناني. بدي حذرك كلمتين بترونية، قولي لي اياهم باللهجة البرجوية او الجزينية اللي بتطلع منك. رح لك باللهجة البرجوية. اسكملة او الطاولة الصغيرة شو بتقولوا لها؟ جوسكي. جوسكي. لهجة برجة، ايه لهجة برجة. وفي كمان المشاية، شو بتقولي لها؟ كمان ببرجة بيقولوا لها القلشين. وهلا وصلت على مطرح كثير روعة اللي هو كثير related لل content اللي انا بعمله، كلمات لبنانية متفرقة من كذا مطرح، من مرة لمرة عم ترجع لورا. هيدا مثل سبحان الله يعني راكب محله. بس اللي بدنا نتعرف عليهم هن من جبال، رح يقولوا لي هيك كم كلمة مهضومة جبيليه. مثلا بكره بشوفك وبنلتقي، وله وله وما زبطتش بنشوفها بعد الظهر مثلا، هيدي له وله. او بعد بكره على بكره على بكره بكره، يعني ما انا ما كنت افهمها اياها على بكره الصبح واياها بكره. انا في شغله كثير بعرفها وبحبها من منطقة جبال بتستعملوها كثير، وحتى عندنا نحن هون بضيعه البترون بنستعملها. بنقول للواحد اذا رحنا لعنده، او للواحد اذا رحنا لعنده، رحنا لعنده طريق ما لقيناه، رجعنا رحنا لعنده طريق طريقين ما لقيناه، شو يعني؟ طريق طريقين يعني رحنا عنده مرة، اول مرة ما لقيناه، وثاني وثالث مرة ما لقيناه. وهلا هوا عم بيطيرني، بس وين عم بيصيبني؟ وصلني على stand من وين؟ من الشوف، من الشوف بالبترون. بس نسلم على بعض او بس نشوف بعض بنقول ايش ما ايش او ايش في ما في. قولي لي اياها بالطريقة الشوفيه. نحن عندنا بنقول عوافي او مرحبا. انا بعرف انه هلا انت عندك عسل، وهذا العسل لبناني 100%، ما هيك؟ فيناش نعمل اكثر من هيك، هيدا احسن شيء. فيناش. ليك ليك ما احلاه، اصلا stand هو بحد ذاته عيط لي يعني. ما فيوش لا سكر ولا chemicals ولا اي مواد حافظه. الهواء قدفني زيادة، والهواء شمالي طلعني على وين؟ على زغرتا. وميشيل الحلو عنده ب stand هون كمان pure Lebanese، كل شيء مونة لبنانية، من زعتر لسماق. شمالية. شمالية شو؟ أكثريتها شمالية زغرتاوية. بتقولي تطلة؟ تطلة؟ تطلة للمربى. 100%. ايه. ستية وفربيكة. ايه الستية كانت ستي تقول لي اياها، هي الصحن صغيرة تحت الفنجان. السيات من ورا السيات، ايه. يلا صح. تبسة. ايه التبسة هي الطاولة صغيرة. في اللهجة؟ قول قول كلمة صغير. صغرتي. صغرتي، عرفت كيف؟ وبعرف انه بتقولوا خلي لي قلبك. بدك قلبك لإلك ولا قلب غير حدا؟